الله الله يا مسلمين، الله الله من اللي عم يصير في غزة يا مسلمين. من ساعات المساء قامت قوات الاحتلال بقطع الانترنت والاتصالات بشكل كامل عن القطاع في غزة، وهلا حاليا عم تقوم بتدمير الاحياء بشكل كامل، حي ورا حي. كثفت القصف، عم تحاول تمحي الاحياء بشكل كامل. نحن بس قاعدين عم نتفرج على الشاشات، ما طالع بايدنا اكثر غير انه نقعد نتفرج على الشاشات. نحن بعاد، لكن نحن باذن الله صوتهم، صوت اهل غزة، صوت 2 مليون موجودين في غزة مدنيين ما لهم ذنب باللي عم يصير. ونحن كعرب كمسلمين بس قاعدين عم نتفرج على اللي عم يصير. 10 ايام واكثر من 10 ايام اسرائيل عم تقصف، عم تستنى نحن شو راح يطلع معنا. نحن بس قاعدين عم نتفرج. اليوم بلشوا بالزحف في اتجاه غزة. آلاف الأطفال والنساء والأبرياء ومن المدنيين دماؤهم عم تراق ونحن قاعدين عم نتفرج. رسالتنا لأهل غزة، الله يكون بعونكم.